أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض. قال اجعلني على خزائن الأرض. قال اجعلني على خزائن الأرض. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعل
جعلني على خزائن الأرض قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء ونصيب من نشاء ولا نضيع منها حيث يشاء ولا نصيب من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.